الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حسنا وكواعب وكأسا دهاقا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا وكواعب وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها ولا إلا من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.